السلام عليكم. اليوم غندير معكم عجينه ديال الطاكوس. غادي نبداو على بركة الله. هنايا عندي زلافه ديال الدقيق عامرة ربلتها، عندي ليها معلقه ديال حليب مجفف، فرماجه، نص معلقه ديال الملح، خميره ديال الحلويات، ونص معلقه ديال سنيده، سكر حبيبات، ونص كاس ديال الزيت النباتية. غادي نجمع هذا الخليط مزيان. غادي نضيف الكاس الاول ديال الماء والثاني عيني ميزاني للعجينه باش ما تجراش. ثاني راني درت فيه غير نص كاس، ما درتش كاس كامل، كاس ونص ديال الماء. صافي غادي نعجنها ونخليها واحد الساعة ترتاح، وغادي نقطعها كرات صغار وغادي نخليهم مني ترتاحوا، عاد غادي نبدا نخدمها ونطيبها. هنا راني خدمت هاد لاصوص، خدمتها انا ما شريتهاش، كنصايبها هنا في الدار، كتجي زوينة بزاف. وهي هنايا ديك الحشوه اللي درت بالصدر ديال الدجاج والبصله، صافي غادي نعمر بها هاد الشيء، بطاطا وفرماج، بطاطا مقلية وفرماج. هنا درت الجمر يطيب، غادي نديرو في الشوايه وغادي نطيبو. ومع السلامة حتى الفيديو اخر ان شاء الله.